السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هناخد برضه درس تركيز المضخة في الأماكن اللي هي مش مظبوطة، يعني الأرض نفسها مش مظبوطة، فازاي بنأمن المضخة وازاي بنختبرها، نختبر تركيزها بحيث إن التركيز يكون أمان، بالذات ناحية الجنب اللي احنا هنشتغل عليه. دلوقتي هو رص الأرض هنا واطية ومليانة رملة وتراب ومش مكتوب، فبنرص رصتين عروق اهي، بدل عروق وعليهم بلوتتين ورافعين طبعا الجنب التاني. بص ننزل ورا جامد اهيت عشان نختبر المضخة تمام. لازم نرفع عليها جامد اوي كده، يعني كده يعتبر محمل الركيزة المضخة كلها على الركيزة الأمامية. طبعا عشان ما تكونش عايمة نحط حاجة تحت العجل، فضلة عرق، ممكن بليتة، ممكن شطوط، عشان خاطر ما ينفعش تكون المضخة عايمة أثناء العمل أو أثناء الشغل. برضو الجنب التاني هو بيبص عليه ويرفع، يحط برضو خشب تحت العجل عشان الأرض نازلة بميل. برضو من الطبيعي بتاعنا إن المضخة ما ينفعش نركزها تبقى مايلة لقدام، ممكن تكون واقفة في مطلع، لكن في رمل مايل لقدام ما ينفعش. فبنعوض الكلام دوت إن احنا بنرفع من قدام جامد وبنحط خشب تحت العجل أو طوب أو أي حاجة متوفرة قدامنا، بحيث المضخة ما تكونش عايمة، يكون الشاسيه بتاعها مريح على الأرض، العجل مريح على الأرض. ودي من أهم صفات التركيز، يعني لازم المضخة كلها تكون مريحة وثابتة على الأرض، منعا لأن ممكن مع كتر الشغل بالطريقة ديت بالمنظر العجل ده كده، أولا المضخة بتكون عايمة أثناء العمل فوق، ثانيا مرة في اتنين في تلاتة شاسيه المضخة نفسه بيفك من شاسيه العربية، المسامير كلها بتهوي. فلازم ان احنا بنأمن الكلام ده كله. نحط خشب تاني تحت السلق خلفي عشان خاطر تبقى مرتاحة على الأرض. خليكم معانا دلوقتي. المضخة بعد ما اتركزت برضه، معلش انا هلف الصورة كده عشان نشوف الركايز موجودة ولا لأ. وبرضه من ورا اهوت الركاز تمام اهي. وهنبدأ دلوقتي بتجهيز الهوفر للعمل. دي شوية تجهيزات كده المساعد بيعملها عشان نبدأ شغل ان شاء الله. هو كده شكل المعدة بعد ما اتركزت. وريني ايدك وانت شغال. دلوقتي بيبتدي يرش جاز على الهوفر او زيت وسخ او جاز على زيت. طبعا جوه الهوفر بيبقى حاطط شوية الرمل، ويرفع وسط واحد. لهوة انت بتتفرج بيها دلوقتي؟ لا يا باشا، ترش كله جاهز اهوت على زيت، منع لزق الخرسانة فيه. يعني طبعا ده بيتغسل اخر يوم، الحاجات دي لو ما كانتش بتتعمل كل الاسمنت والخرسانة والكلام ده كله هيمسك مش هيطلع، يعني يبقى لازم تدخيل في الشغل. يعني دوت بيساعد على اثناء الغسيل الحاجة دي كلها ما تكونش لازقت، يبقى عامل زي طبقة عزل. رش المراية من جوه اهوت برضه متطرطشة. ده التجهيز اهو الفعلي، في نفس الوقت البوم بيترفع اهو.
أنا هنا راكب خرطوم 6 متر، هو تقيل عن المعدة، مش مستحب نشتغل بيه، بس يعني في مشكلة عقبال ما يجي الخرطوم بتاعه. بس كده تم التجهيز خلاص، كده هو اتفك الخرطوم، ابتدي يعمل وضع تمشية الخط.